رأسها ولاية جهة الدار البيضاء الكبرى ومجلس الحي الحسني والسيد عامل رئيس. إذا اليوم نسخة 14 ماراثون مدينة الدار البيضاء، طبعا تظاهرة رياضية بامتياز لعشرات، عرفت واحد 10,000 مشارك من جميع فئات ديال السن. طبعا يوم متميز، يوم احتفال ساكنة الدار البيضاء. كانت مناسبة أيضا باش نديروا يوم بدون سيارة حفاظا على البيئة، وهادو من المميزات ديال هاد الماراثون على اننا كنديروا تحسيس باش نقصوا من واحد النهار دائما يكون عندنا في السنة بدون سيارة. الماراثون عرف نجاح كبير، مشاركة ديال 10,000 مشارك، 38 اجنبي. ماراثون اللي كيف ما قلت عرف 4 ديال الفئات، يعني ماراثون، نصف ماراثون، 10 كيلومتر والاطفال. وطبعا هذا ما يمكن له الا يشرف مدينة الدار البيضاء وكيحثنا على اننا نزيدوا الكثير من التظاهرات الرياضية اللي هي في صلب لا الاهتمام ديالنا، في صلب من البرنامج اللي بغينا نوضعوا لمدينة الدار البيضاء هي تكون مدينة تتحرك يوميا. وشكرا. رتبة مشرفة، رتبة خامسة في الماراثون الدولي المدينة. مع الحدث.